وبالتالي يجب انه ابراهيم. هذا spécial بوسنة. نعم ما قصدتي خير صوفيا، شو في صوفيا؟ الحق علي، انا زعلانة منك وعم بقول لك بوسنة. عما خير شو سويت لك انا صوفيا؟ ما سويت شيء، انه دعت الرئيس انه معقولة انه فهمنا ما بدك تشجع المنتخب اللبناني ما بتنزل على الملعب okay، بس انه معقولة ما نتمسك ولا صوره لإلك على الملعب ولا صوره no way. شفتي صوفيا شفتي نقسيني حبيبتي، فكرت في شيء، كل عمرك حنوني يا سفصوفة. بس يا حبيبتي يا صوفيا بالنهاية بالنهاية نحن بنحترم هالرياضة. وبالتالي الرياضة شيء والسياسة شيء ثاني، ما خصهم ببعضهم. لك كيف ما خصهم ببعضهم؟ كيف ما خصهم ببعضهم؟ انت عم تتخيل صورة وحدة لإلك بشباك القطري شو كانت عملت؟ عم شو كانت ساوت؟ كانت جابت 100 جول، مش بس اللبنانية كانوا شطوها، حتى القطرية كانوا فوتوا بحالهم. ماما ما أشرفك. وبالتالي ها؟